يوسف، حيت تقدر تكون هذه من الخير، يقدر حتى هو يكون دار شي حوايج مع ربي، انا غفور رحيم. يقدر تكون هذه غادي قال له سي يوسف 45 بحال تاع حليوه، حليوه كان كيسجل في البيت وكذا، وكان داك الساعة هربان ال prof في السطح، هو يقول له راه جا عندك، ويبقى انا مع تما معايا مع حليوه، كان عطاه ضرب يوسف 45 في عاد السنة، قلت له ضربه في السطح. وخرج عسي مثلا مورو ولا هذا dédicace ديال dédicace، لا، هي مجرد هو شوف عاوتاني اللعب ديالو كيفاش راه كتبوا هذا pause flou. pause flou. رمانه وبرطانه. رمانه وبرطانه. دابا pause flou، انا كنعشي لي طارق. وانا نعشي لي اديسي راه بحال هاد السيد هو يحط واحد story، قال لهم كتجمعوا كنقحاب عليا انا وطارق، وانا نلوح ال track ديال رمانه وبرطال، هو يكتب الكجمه. هضرت على هذه دابا ولد الكرياب، dédicace ليه لاكيس. لاكيس. المهم ما عرفوش شي لعيبات في وقفوا معايا وقفه ديال الرجال، فهمتيوني، كيلقاو ديك عرفاني سبعة البساطه، الرسول 7 الحبس 4 شهور، باين 3 سنين، 3 سنين ونص. 3 سنين ونص دابا خويا سفيان. 3 سنين في بسي، انا تزوجت، درت بنيه، كانوا شوية المشاكل، كانوا شوية كانوا كسو كتبوس، فهمت؟ ملي كيكون باغيك public، كيكون باغيك بنادم وكذا، كيتلاقاك ولاد الحومه فين كذا les fans كذا، علاش بالسيف كترجع بحال عندك شي وليدات دابا، فهمتي؟ كتكون بخير، ليس كتلاقى بنادم، علاش حبستي، علاش كذا، انا باغي نساو داك الواحد بحال شي cane corso سد عليه شي عام شي سطح وخرج. المهم سداو الالبوم. سالي، شوف شوف، الالبوم سالي في 14 disque، فيه des feats مقودين. 14 طرح. دابا تتقزل لي سالي هذه يا صاحبي، صحافة ميريكان سيدوي وكذا بزاف، ماشي مرطانش. واحد مسكين ما تقطعوا على رجليها، واحد الوليدات مقوده عليهم. يا يا يا. صافي مشينا لطنجة شهرين ونص هما مداولة، انا راه ماشي العقوبة السجنيه فالكو. عطاوني 8 شهور وحيدوا لي في السينة في 4 شهور وخرجت. انا نهار التصنيف ديالي، نهار الزيارة، نهار تصنيف المحكمة، خرجت بحال في الراجل راه كيطيح وينوض ويطيح وينوض وما يفشلوش. هذه ترى موت وحده في الدنيا صاحبي. هذه هي اللي خصك تخرج بها. شوف، غتعيش بلا قتل راسك اصاحبي، صافي. الله. السلام عليكم خوتنا وصحابنا وحبابنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. خوتي، ال vlog ديال اليوم او الحلقة ديال اليوم ان شاء الله، راني في فاس دابا، يلا قلعت وغادي ان شاء الله مسافر انا وولدي، وما غاديش نقول لكم الوجهة فين دابا، غتبقاو معانا حيت مازال غادي مور واحد ال invité حتى هو غادي يمشي معانا، غيسافر معانا. وكما كتشوفوا الحلقة ديال اليوم هو معايا مولاي معاذ الغزال. وسميتو الامين. اخوتي، لاول مرة كيتفرج في القناة ديال عمي يونس. وعاد. ما ينساش اخوتي يهبطنا لتحت، يدير واحد subscribe، يدير لنا واحد ال commentaire، يدير لنا واحد ال like، dislike، كلشي مقبول. وحاولوا تكملوا الفيديو اخوتي من الاول حتى التالي، وفرجه ممتعه. فاركو مسطرة ومدوز الحبس، فاكي لي فارا كنصيفطو بالكابس، مكانسة خطارة ونتاو في كاس، كنخليو لي نارة في القرعة كاس، بروش الحومة كيشرب الكوعاطي، زنقة رباتو غزال وماضي، كيف فاكي في الدولة وكيف فاكي في القاضي، كيكريسي في تحياتي الاخوان، خويا يونس فانوم، احنا شادين الطريق لمكناس ان شاء الله. en route ان شاء الله. اللي وصلنا على خير. امين. مكناس، تحياتي. كيشير بالماضي. فاكي نتوما كي دادا، ضربنا في العاقة كي لالا، عندنا المساطر غير حادة، نشدك نوسع كي القابلة، عشراني كاملين كي البوسس، مكلاسي شانق لي قوسس، نشدك ندوس فيك بالطوندوس، كاع ما كيدوينا النورداس. سلام زيد شوفنا كي عايشين سكيري، دراري غيجيو شحال من plan مشاف شي في وسط ظلام baby، خلاص baby، فاس المدينة اكايس، عرف البيت والرابط الخايبين، سيريا ساقطة شفناك في الخريطة، خايلي الدراري مهيبين، جمع نقاط طلق القاع، عندنا فرقة من الزنقة العيقة، الله يجي شو القطاعة، ودابا هاراي هاراي، سمحلي لا ما جيتش ماما، دارها ليا راي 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 راي. صار قلبي لك انت كتفهم، امشي تثبت انا راك غادي تندم، امر شي واحد فكر يتقدم ولكن. ليه انت يا. وفين اخوتي؟ هانيه ماشي هو هذاك. المهم اخوتي حنايا راه وصلنا لمكناس عند الدراري. ها هو هذا معاذ، عاد فاق. قول لهم شي كلمة اخي معاذ. الشمس، مكناس فيها الشمس بس ما فيها. المهم اخوتي خليوكم تشوفوا معنا الاجواء ان شاء الله. تابعني في حياتي ما نكسب، تبيك الله. في قلبي شل هموم، حاس بيا غير الله. سد عليا في بيتي، شد جوان وقيتارة. شحال من مرة شفت الموت وحفظني صاحبي الله. تابعني في حياتي ما نكسب، تبيك الله. في قلبي شل هموم، حاس بيا غير الله. سد عليا في بيتي، شد جوان وقيتارة. شحال من مرة شفت الموت وحفظني صاحبي الله. وليت عايش خويا غير بلي كالمو امسي بام نور داس باش كنكالمي. لا شرك ذاتي ماشي سوقكم. شعل جواني باش روحي سكالمي. تا من طبيب ما فهمش مرضي، قالي ولدي شنو السبب اللي ردك هكا؟ انا براسي ما بقيت فاهم مالي، سحرولي باش نولي هكا. ماما ما تبكيش، لا ياخد الحق. لا نهار وشنقت راسي، ما تبكيش. هادشي كيدور ليا ديما في الراس، خايف غير من الله كون مشيت. جنة لا كانت كسان بين ربي راك. ممكن المورا ديال بيج فوت. شنو هي؟ سمعتيها؟ شنو ça va خويا؟ توحشتك وين؟ توحشتك السميك ها. خويا توفيق. هي الدار خالتي، راه فينا الدار خالتي اخوتي اللي بغيت عندكم. السلام عليكم خوتنا وحبابنا وصحابنا. كما كتشوفوا بعد عناء ديال الطريق وصلت عند خويا سفيان القصداني. مرحبا السي. انتم كما كتشوفونا دابا مع السي سفيان في مكناس. فاس، ناس فاس في مكناس. خاوه خاوه. خويا سفيان، بعد اول حاجة شكرا بعد على الاستضافة ديالك. دابا حنايا عندك. لا ترى خونا ماشي شي واحد زعما اللي الله يكبر بك، الله يرحم والديك. انت راك عارف déjà كتجي عندك. العز. اول حاجة نبداو بها خويا سفيان هذا البودكاست هذا، شي بطاقة تعريفية للجمهور اللي غيتفرج في هذه الحلقة، قدم لنا راسك. شحال من بطاقة تعريفية مابقاتش عندي. دابا خصك كيدخلوها كيبغيو بوينتيوني، كيلقاو داك عرفاني 7 البساطة 14 معايا الحبس 4 شهور باين. سفيان قصداني فالكون ديال مكناس وصغير شوية في راسنا ديال العقل. العز. ثاني حاجة خويا سفيان غادي نبداو فيها هي فين هاد الغبرة؟ ماشي غبرة، غبورات. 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 انت راك عارف اخي. انا عارف. زعما انت راه ماشي شي واحد اللي براني. لا ولكن دابا حنايا دابا في ال interview انا عارف اخويا سفيان، ولان انا بغيت الجمهور اللي يتفرج في هاد الحلقة هو اللي يعرف. 3 سنين، 3 سنين ونص. 3 سنين ونص دابا خويا سفيان. سنين فهمتي. انا تزوجت، درت بنيه، كانوا شوية المشاكل، كانوا شوية كذاك شي كسبونس فهمتي. mais دابا حنا معاهم. بحال بغيتي تقول سفيان كيبغي يخلي الحياة الشخصية ديالو à côté. لا، حيت جات واحد الوقيته اللي vraiment خصني من هكا من هكا، وما كانش زعما ديك الحبسة ما كانش ساهل. يعني بحال اللي نقولوا سفيان حبسه اضطراريه، يعني مضطر بالسيف زعما نضرب في هاد اللعبة. ولكن دابا عادي، من الاخر كلشي من الاخر. كلشي من الاخر. يعني الحاجة اللي عجبتني فيك هو يعني عندك l'énergie قوية ان شاء الله. لا ضروري، وراه شوف بحكم انت يا صديق ديالي شوف ملي كيكون باغيك public، كيكون باغيك بنادم وكذا، كيتلاقاك ولاد الحومه فين كذا les fans كذا، علاش بالسيف كترجع بحال عندك شي وليدات دابا فهمتي، كتكون بخير ليس كتلاقى بنادم علاش حبستي علاش كذا، انا باغي نسال داك السنين vraiment باغي بحال اللي بغيتي يعني شوية. دابا عندي بديه فهمتيني، بغيت. تقابل وليدات. voilà، باش بدا تعقل اخي اش كتسيق. اخوتي اللي ما كيعرفش الفالكون اخوتي راه ما كيعرف والو، ولكن انا وانا عارفه بحال اللي شو بحال اللي ما بغاش يجاوب، ولكن انا نبقى مع اخوتي، راكم عارفين عمي يونس هادشي ما لا قول لي. لا، عارف. ودابا حاليا دابا فالكون شنو جديد ديالك؟ انا يعني دابا انت راك عشيري وجيتي. عشير هي اللي بغيت نقول لك انا. قلت لك ملي تتفاجئ هو راه الالبوم فات السنين اللي كنت حابس كدا، راه بداك مشاكل وكدا، مع الرجعة بواحد بحال شي cane corso سد عليه شي عام شي سطح وخرج. المهم سداو الالبوم ديال الدراري. شنو مسمي اخويا؟ تقدر تكون شي حاجة حصرية في القناة ديال عمي يونس، ممكن تعطينا غير واحد. لا، يسماك الدراري track، فهمتي، شي لعيبة. قبل ما نسمعوا ال track بغينا الالبوم، كيفاش هذا الالبوم ديال خويا الفالكون فات 3 سنين ونص؟ دابا باش تفهم اخويا يونس، دابا باش كانوا وقعوا لي مشاكل، راه شي وحدين عارفين، بحال دابا ولد الكريات، dédicace ليه لاكيس. لاكيس. المهم هما عارفين شي لعيبات في سيدي، وقفوا معايا وقفه ديال الرجال. هي لاكيس. صحيح، ولد الكريه واللاكيس اللي داو والخواتات ديال اللعيبات تا هو، لان وقفوا مع واحد الوقفة ديال ماشي ماديا وماشي كذا، ولكن تقدر تكون معنويا ممكن. السبب شوف، يتلاح الالبوم عاد بزاف، يتلاح واحد ال documentaire باش تحرق داكشي كامل. العز يعني دابا ما مش نكذبش عليك، دابا كان الفالكم شحال هادي كي ستوريات كدا، دابا السراف سيدي، دابا الصدمة الدقة، فهمتي، بات. بقات ديك اللعبة ديال صافي غفلة. هو الالبوم قريب يعني، فينيتيه ساليتيه؟ كيفاش؟ عاود لي اخويا، انا ما نتفكش معاك. شوف شوف، الالبوم سالي في 14 disque، فيه des feats مقودين. 14 track. دابا تتخزن لي السالي هذه يا صاحبي. زعما هذه هي المهمة ديالي في هذا الفيديو. تا الناس حطت ستوريات، قلت لهم راه الفالكو، قالوا لي شوف خصنا ضروري تجيب لنا اخر الاخبار ديال الفالكو. انا les زوبرا عارفين دابا تضرب مع متر. ناس سيدي. ما هو هذا الالبوم ما فيهش شي clash؟ اه ضروري، دابا باش نعرف الفالكو، دابا كنبان عقلي انا ما كنبان ما كنتقلقل عليهم، فهمتي. والله الا كاين مواضيع، شوف كاين des sujets وكاين clashes، كاين ايدو، هذاك الشيء موسيقى وصافي. شوف، ما بقاش داك الفالكون ديال بحال بال beef مع سفينة ولا داك ال street ثاني منو هذا، فهمتي. ما كانش هادشي اللي بغيت في الموسيقى، ما كانش لعبه في الموسيقى حبيه، في الموسيقى clash صافي، ثقافة العادي، فهمتي، حبيه. اما باش تحصل الهضرة انا باش ندم زعما سبيت شي وحدين والديهم ولا ديك الاسماء ديالهم، عادي بحال داكشي في الموسيقى. و بحال دابا ال beef ديال سبيكا انا طلعت كبروا بيا مساكن في شكل. رجل. بزاف. يعني داكشي كيبقى غير في اطار المزيكا. اه، اما تشوف انا براسي درت اغلاط اللي ما بغيتش بنادم. شوف، راه الراب راه امريكان، ولكن ما تفوتش les limites، الوالدين كيبقاو الوالدين مساكن. شو الهضرة، قول هاد الهضرة قدام الكاميرا. دابا اسمع، شوف دابا امك، بحال دابا انا امي مسكينه كتقيم الليل، هذا كيعرف شو عيبه وسط نايك وتاع، ويجي واحد انا سبيت لواحد مو ناض fan ديالو سب لي انا مو مسكينه كتقيم الليل ويقول لك عليها داك الكلبة، راه هذا فهمتي سيدي بزاف. بحال اللي بغيتي. باش انا 3 سنين هادي راه باش يعرف بزاف ديال الحوايج. واش انا mentalité تغيرت، انا ماشي ال sujet اللي كنعرف. الفيديو اللي كنا درناه عند يوسف في الدار ديالو. ضروري، شوف. يعني واش هذاك هو هذا؟ كيتزوج كيدير بليسه صافي وليد صافي طوباتي كبور. كيطلع frein à main. صافي بارك. الله يجعل انت بديت في 2017 100,000 abonnés، ديفا عارف. مع روابا كبار. كلاشيت، ما خيت ما كلاشيت المخزن 14 واحد مع ولاد الحومه مشاو معايا للحبس. تقدر تعاودنا داك story time هذا؟ بالك واحد اللعيبة عرفاني قطعت الصحافة والرويله وسبعة المسطرات، وما بغيتش، مازال ما دويت على عرفاني، انا عاد ندوي معاك دابا. داك الشيء اللي بغيتك تقربنا شوية على داك story time هذا. دابا عرفاني نعاود في histoire ديالو باش تفهم. العز. اسمح لي يا خو سيدي وبعد. دابا كنا في فاس انا وايهاب، dédicace لايهاب. dédicace. خو تافلو. كنا في فاس، مشينا سجلنا ال disque على الجيكا بادر. بادر. صافي سجلناه في سيدي، انا نهبطو توارق الكناس هنايا، صورنا بياس 14 ولاد الحومه وكذا. لا قلت ليه جالس انا وايهاب، مشينا حسنا مع حنا الكليب الصباح مع 10 مع 12، مشينا حسنا، كنلقاو واحد جوج براش بعدا مكريطين. قوتنا تتحيد اخويا. ماشي مشكل يعني. انا نقول ايه باش هادي في هاد البيت هذا. قلت لها مالك؟ قلت لها لا والو نمشيو لطنجه. قالت لي لا شي حاجة. قلت لها والله صافي عرفت داكشي. ستاك ميكراس بريس بارطاجات ما داوي les articles في توري لهم تدري ضروري صحافة ميريكان سيدوي وكذا بزاف. مشينا لطنجه انا والسي ايهاب تبحرنا. كيتيشو حتى كيعيطوا لي عباد الله المسوالكه هذوك الدراري كيتشدوا بعد دوك راه خوتي. لا تحية ليهم دوك راه خوتي راه بسالاج 14 وحده ديال والو 4 شهور اللي حبس فابور اللي واقفين وتعدوا هذوك بعدا تعداو عليهم. راه انا شوف راه ما كتكذب على الميت. انا راه بريت 14 من واحد راه مبريهم كاملين والرئيس هما حافظين معاك حيت الرئيس دابا ما عارفينش داكشي راه playback ما عارفينش داكشي راه باف. قالك لا بحال حنايا قالك ناس منظفين ناس منظم تبع حنا نطيفوا مع اسرائيل حنا نجبدوا البترول. حتى الدراري مساكن ما عارفينش فهمتي. واحد مسكين ما تقطعوا على رجليها واحد الوليدات مقوده عليهم. صافي مشينا لطنجه شهرين ونص مداولة. انا راه ماشي ما نقولكش السمية ولكن معروف. حتى الان راه ما جاش فيها المشكل وكاع. انا راه جيت واحد الراب وقع مشكل. المهم مثلا مورو ولا هذا dédicace ليها مجرد هو. شوف عاوتاني اللعب ديالو كيفاش راه. شوف عاوتاني التفكير ديالو ضربوا الحبس كذا مازال في فرنسا فهمتيني. انا لا انا راه شهرين ونص واحد النهار فين صورنا كاع مع ادم مونير. قبضت واحد اللعيبة شديت بها بوحابي وجيت بالريسو صافي كامل خرجت بحالي ودخلت عليا يعني. مسكين فالكو. لا شوف شحال دوزتي في هذيك العقوبة السجنيه فالكو؟ عطاوني 8 شهور وحيدوا لي في السينة في 4 شهور وخرجت. انا نهار التصنيف ديالي نهار الزيارة نهار تصنيف المحكمة خرجت بحالي. الحمد لله الحمد لله. وديك التجربة شنو تقدر يعاود يقولنا فالكون شنو خرجتي من ديك التجربة هذيك؟ ديك التجربة ما نكذبش عليك كان عاجبني الحال انا في الاول من دخلت لقيت الدراري حافظ ال disque وكلشي حتى الموظف العالم كيتعاملوا معايا. ولكن انا اللي ضرتني بزاف اخي يونس هي واحد اللعيبة كنت نقول مالين الدار انتم من تجيو جيبوا لي زعما ال disque زعما شحال ضاربين ديال لي فيهم كلاب الدولة اللي مع السنايك وفيهم المهم مع سبوتيفاي وداك وما تثيقش وكذا. وكانوا كيجيبوا لي ديما كيجيبوا لي اللي مضاربين لي الملايين فهمتي. دابا انا من خرجت اخي يونس خرجت فرحه فهمتيني. انا راه خرجت زعما من الدار كتمسحوا لي كلاب الدولة السوم ضرب لي كاع ال disque ضرب لي لاشين تما دخل عليا الحبس ديال بصح انا يعني مرضت. كنمشي عليك ضروري يعني. ولكن عادي شوف راه الراجل شوف الراجل راه كيطيح وينوض ويطيح وينوض وما يفشلوش. هادي ترى موت وحده في الدنيا صاحبي. هي اللي خصك تخرج بها. شوف غتعيش بلا قتل راسك اصاحبي صافي. لا بالله دوك شي دار شي جديد انت كاع صافي. شوف حتى انا راه درت اخطاء. انا ما كانش عليا نحرك بنادم مع القرقوبي حتى ما كانش عليا نسب المخزنه هما دابا اصدقاء ديالي كيتعاملوا معايا حتى انا غلطت فهمتي. ولكن هذاك اليوسف 45 مثلا او تنهضروا على يوسف مسكين تا هو راه حنا ملي كتبنا ال disque راه ماشي قلنا راه هذاك الشيء كيكون كنا سكرادي ما عرفت بايت مطلعينا فهمتيني. ماشي زعما حنا راه انت يعني باغي باش كنبقاو بغينا البلاد الكوسور ولا كذا. انا تنكعترش الغلط ديالي ما نحرجش على الفانيد وكذا. انا باش كنا العقلية زعما كتغلط شي حوايج وني يكون مخزني كولي كراد يعني حتى انا غلطت فهمتيني. ما تداوش عليا انا بداك البلاء كنقول دوك الدراري قلتيها في الاول الفيديو قلتي لي معايا باطل. ايهاب حتى هو علاش تحية لك ايهاب تحية مسكين حتى هو. ولا ذكر العقوبات السجنيه نهضروا على قولة الله اكبر ونهضروا على خويا يوسف 45 وداك العامين. اش دابا كتقول لي يوسف اخي دابا انتم اللي عارفين دابا يوسف راه خونا دابا حيت دابا واحد la clique دابا بحال دابا صلايك وطريق وانت عارفين. عاد دابا كتبقى تقول لي حنا team اقسم بالله راه الخوادري او الوالد بحال شي واحد مات والله العظيم تتقول هكا انا واقع لي والله خوتي واحد ودابا تتخيل ما كنبغيش حتى ويوسف مسكين شوف. حقاش يوسف راه قلبو زوين، راه بنادم ما كيعرفوش. ما كيعرفوش. شوف انا راه شوف راه كيعرفوني عباد الله، كنجيب بنادم بديشه تقلق نقول كيعيبك دبر راسك. يوسف كانت خارجه عليه الميكا وشي كنتمنى زعما ماشي شوف يوسف انا عارفو هاد الخرجه هادي. قلتي عقل عليه، عقل على يوسف. شوف فين كيولي يوسف ب mentalité وشوف فين غيوصل يوسف. حيت تقدر تكون هادي من الخير، يقدر حتى هو يكون دار شي حوايج مع ربي، انا غفور رحيم. يقدر تكون هادي يعني بسبب العفو، بسبب الهداية، وبسبب العقل. سوي حتى يوسف زوين، فهمتي؟ يوسف من القلب ديالو الداخل زوين، الروح ديالو زوينة. ولاني شنو بغيتك تقول لنا شي كلمة على القضية ديال العامين كيفاش جاتك؟ عامين قاصحة، ما دابا كتقول لي كتبوس. حكم قاصح. دابا كنت تسمع شي rappeur زعما اللي دابا العشير امين، دابا واخا ما كنعرفوش راه شوف راه راب مغربي هذا راه كامل دابا بعدا راه، ولكن راه كما قلت لك راه ماشي واو غادي كذا وغادي كذا مساكنه. track. صافي صار هو يوسف هذاك امين تا هو مسكين، تا هو فهمتي، تا هو طالقه. ما كاين دابا يوسف شنو يقول الرئيس دابا، حيت normalement انا من مشيت للمحطه واش حطوك بيسي ستار بستار. يا ستار بستار. دابا انا بغيت كومبلي ديال شنو سباكاتك سبيطار الحماق شي داروا عافاك ما مسكين باين فهمتي، باين مسكين. وانا باش بقى فيه يوسف كيك الشعب مسكين اللي سي تا شي با مريض واحد الحالة عنده صغيور. ويكون شي واحد زعما اللي هو راه جايب روحو، راه يوسف ما تخافش عليها باش كيعجبني rappeur حقيقي. rappeur حقيقي. دوز ثانوية تحنسير، دوز ثانوية الحبق الشجر. ولكن انا شوف انا بقى فيا حيت علاش بقى فيا يوسف؟ شوف انا راه ماشي واحد اخر، ما عنديش محايد، انا روابا ما تبقاش تشوفنا مع روابا، ولكن يوسف دابا راه خونا فهمتيني. يوسف واعر اصاحبي، ولكن راه هي l'entourage اخاي تاع العقلية. باش نقول لك بنادم كيبدا يعطيها les drogues وكذا، انا منو جبد ما كتوليش كتفكر، كتولي كدير شي حوايج بدون بلا عقل. ما كتفكرش لهادي فين غادا هادي فين، حيت راه normal كتشد الحاجة بعقلها راه ما تبقى جالس دابا انت يوسف تبارك الله، تبقى جالس في حوبه ولد حومتك، ما تنقولش l'entourage حتى هما كون كان عندهم راه يعطيوك، ولكن اخويا انت طلع لكازا، انت طلعنا انا ويا اول كليب طلع قال لي اجي حسن كان الحقيقي، كنت نصور دابا مع طوفو هذاك الدراري مع النيكوسي ويقول لي في خبرك انا ساكن حديو الزواسيت. قلت له الكلمة قال لي لا يطلع ولا نلقاو داك السانسور هذاك اللي مقابل هذاك السهل شنو تيقولوا هذاك ال concierge. قال له فين غاديين؟ قال له سيوس 45 طلع حليوه حليوه كان كيسجل في البيت وكذا، كان داك الساعة ربان ال prof سطح هو يقول له راه جا عندك، ويبقى انا معاه تما معايا مع حليوه كان ضرب يوسف 45 في عارف السنايبر ضربه في السطح. وخرجوا عشان كذا هو حقيقي واعر بس سي على واعر يوسف. الله يفاجئ عليه اخويا فهمنا. وشو علاش نهضر عليها انا هكا؟ راه ماشي نهضر معاه حيت هو في قلبو زوين، كيبغي يدخل البنات. والله العظيم. والله rappeur كنشوفو انا كنلاحظ كنمشي للبيتي شي rappeur كان كيدير له j'aime و commentaire ويدعم. حيت بدا معايا انت، انا ما كنتش نعرف لا تيفلو يوسف لا شعيب لا ودقريه، كنا كنصاوب الموطور جا يوسف وتيفا جابو يصور كليب سنايكر عارف الحقيقة كابتن. عاود حتى الناس يعرفوا. الناس عارفين. لا قلت له صيفط التيفلو message قال لي واش هو داك الدري اللي معاك يوسف؟ ما كنربيش ديك الساعة. جا عندي سالت جا عندي شعيب ياك شعيب، جا عندي السنايك تا هو والدقريه ما كنت نتمزكلو ناض البيت مع صديقات تا ولا داكشي طلع في يوتيوب وعيط مورو لولد الدقريه قال له واحد الفاحش عباد الله كيحسب انا فاسد هادشي انت les commentaires. قال له واحد ديك الساعة قال له واحد البروش فاس راه حمقني راه روينا وما لقيت ما حل. وعيط لي ولد الدقريه ما كنعرفوش انا ولد الدقريه مازال داكشي في يوسف راه قال داكشي الا ما كاينش ولد الدقريه. قال لي شوف باش نقول لك المعدن ديال الرجولة ماشي جوج الراجل راه مواقف اصاحبي. الرجولة مواقف. اسمع عيط ليا ما كاينش ولد الدقريه قلت له فين اخي يوسف عرفتك؟ قال لي راه عيط لي خونا من فرنسا مورو وكذا انت راك ولد ما كناش وحق الله الا بحال هكا الله يذكره بخير الدقريه عز عليا بزاف وحق الله. قال لي انت راك ولد مكناس وانا ولد فاس راه تاديتي بحال تاديتي راه هي باش انا كذا وقعوا لي المشاكل 3 سنين و 3 سنين خصها تعين باللاكيس راه عارف شنو كاين خصك تسمع اللاكيس كذا راه 3 سنين كذا شي مشاكل كبار. عشان كان اللاكيس ما نساش خيرو والقريه والخوادري فهمتيني راه يعني وقفوا معاك وقفوا معايا وقفه ديال الرجال وقفوا معايا وقفه ديال اللي بيشوف عندك. اكثرية اللاكيس بس دابا الكريه راه دار مسكين واحد اللي فهمتي، ولكن اللاكيس اللي راجل. تحية للرجال كاع فين ما كان. وانت اخويا سفيان اللي عمرها سلعه، ماشي كنجي من قدام الكاميرا، انا راه كنعرفك دابا هادي. شوف شوف شوف، كل كيشدو فعايلو ما هادي هي الهضرة. كل كيشدو فعايلو، كيتذكر شي انسان كيتوش ديك الانسان اللي عمرها دار ولا باين. واحد خويا فالكو، غادي نرجعو بشوية للور، غادي تجاوبني على واحد السؤال. هو ديك الايامات اللي كنت خرجتي بواحد الفيديو، خرجتي واحد الفيديو كليب وكنت كلاشيتي ديك الدراري ديال موزار. شكون داك البوالي بونسكو بوز في رمانه وبرطانه. رمانه وبرطانه. بغيتك تعاود لنا شوية la situation كي دايرة مع ديك ال rappeur وشنو وقع لك معاه؟ ترى هو situation، ترى هو حال. شوف شوف البرقه العسيره وعسيري هذاك. نعم التحية. 14. شوف دابا بوست فلو، حتى في ال interview معاك هو فين صح. نقولها لهم اخويا باش يعرفوا باش l'histoire كاملة. شوف شوف. لا بغيت الناس يعرفوا، انا عارف، انا بغيتك تشرح لهم انا قدام الكاميرا. دابا بوست فلو انا كنعشيري طارق. وانا عشيري لا اديتي راه بحال اديتي لي normal. ناض هو يحط واحد story قال لهم كتجمعوا كنقحاب عليا انا وطارق، وانا نلوح ال track ديال رمانو برطال، هو يكتب لك جمع هذا على ريفولي، هذا ريفولي جمع. دابا داك الجمع تيقول لك فالكون كان واحدك كان داير ندير عقود الزواج، هو يخرجوا السنايك حوال عصحنا تكسر. لا ما تسولوش، هو يخرجوا السنايك. دابا خصك انا عندنا واحد اللاتي ما في شكل، انا ما بغيتش البروج وطاق هذاك النايدر وصلنا مع سميتو ولد صفر مبارطاجيه، ولكن حنا راه الوبار كنفهمو بعضياتنا صاحبي. كتبتي لهذاك هذاك بارطاجيتي، انت بغيتك انت تخلي تيراني طحتي. دابا باش تفهم واحد اللعيبة خاي راه الوبار كيفهم، وانت دابا راه اللي غيكون اللي بغا عندك المشعكين يقول لك لا لا لا. شوف track اللي معدي، track اللي معدي ديب شيلي ديب بيني وبينه والو. واخ شنو قال في داك ال track البرقل؟ الادرينالين في طريق مكناس، سقسي مالطا سقسي مكناس، طارت عليك بوينكاسي في الناس. واخ على شرح دابا تقول بقى. شوف دابا بوست فلو راه ماشي انا دوني براش دوني تحياتي ليو. لا تحية، انا راه هي ما عنده فين يهرب لك شي باب، ما عنده فين غيهرب. انا راه ما كطرش عليا البوينكا، انا نسخطايا والبيلوطا عشيري، هادي حاجة. قال واحد النقطة اخرى. المهم شوف دابا ال plan، دابا الادرينالين في طريق مكناس، سقسي مالطا سقسي مكناس، طارت عليك بوينكا سي فرداس. تا فوقاش جيتي لمالطا، فوقاش جيتي لمكناس، تقبل الكسوبيه ديك اللي كتقضي عليها تقبل في مالطا، فوقاش جيتي لمكناس، فوقاش جيتي لمالطا، ديما كنعبر مالطا وانا ما كطرش عليا البوينكا. ما كتقطع انت كطرش عليك البوينكا وانت كتسب فاميليا ومشيتي فاش خرجوا عليك. وهذا هو. شوف دابا بوسا كهضر، بوسا راه واعر ولكن راه ولا حمار. شو الهضرة كي شوف دابا الموفين، دابا الموفين تعقل دابا تسب فاميليا تقول عليها هذاك الكلمة لا اللي حشومه. شوف شوف دابا بالرجوله انت الثقافة زويوه زويوه دابا كتعطي باك بفاك تتسب كاع فاس، ولكن راه حشومه بعدا تسب فاميليا تقول عليها داك الكلبة وهي بنت بلاد، لا ما تقولش عليها حد هذاك. ماشي مشكل، هذه حاجة. جيت عند سموليكس، سموليكس اصاحبي راه عنده ولي شي ديالي، او جيت عند ولد قرية قرية مشى هضركم هضر شي حاجة شكون جا زوق لك السوا ولا جا مشى عاوتاني عند فرده مشى عند كريزي، انت ما شفتش هاد الرجال سير اصاحبي عند شي بوالي بحالك اصاحبي، سير تكلاشا مع لي حوايج هذا ما ساوس لا تكلاشا مع حبيب دالي ولا تكلاشا مع ما صالحينكش. ودابا خويا فالكون غادي تقربنا شوية من الالبوم. bon بالنسبة للالبوم اخي يونس باش تفهموا، انا فاهم، انا بغيت الجمهور اللي يفهم اللي يتفرج لهاد الحلقة. كاين الالبوم سميتو les hommes، هاد الالبوم علاش اختاريتي له هاد السمية بالضبط؟ les hommes حيتاش اخي يونس نهضروا بالرجوله، حيت انا نهار طحت في الحبس وخرجت كنت معاشر الزوامل حاشاك، ولكن راه من مشاو هادو كريطو راه هنا فين كتبان المعدن ديال الرجولة بعدا ديالك نتايا، حيت الرجولة راه carrière. Carrière. علاش دابا انا بلا نكون شي روابا كيحترموني اي حاجه، ماشي روابا، العالم هذا عارفين راجل، ولكن طيح مع بنادم normal حتى هو غادي. هادشي ما علمنيش انني ما نعاشرش، واخا درت واحد الغلط ستيت عليه واحد 4 شهور وكذا، غلطت، فهمتي؟ كنسحب دابا اللي جات الغلط، راه الرسول صلى الله عليه وسلم وصى صدقه. الصديق راه ضروري. ضروري. الصديق راه ضروري، وها هما دابا دوك ما صدقوش، ولكن راه كاين رجال، راه ماشي كلشي. راه هي انا فين والو صدقوا الرجال، هما جاو هزوني. راه كاين les hommes دابا، راه خصك تفهم انا ديال دابا هادي هي علاش درتي لها les hommes. Les hommes راه كاين دابا هي خصك تفهم les hommes راه ماشي داك، باش ما تكون فاهم، حنا les hommes راه اسم على مسمى، رجال. رجال. راه ماشي عصابه. حنا هنا بغينا نبقاو نديرو الخير، بغينا نبقاو نديرو الجواب، حنا نديرو ناس. شي واحد شي ضل عجزه مسكين، شي راجل على ديك بعدا واحد اللعيبه. على يوسف 45 بعدا، ديك مول الجمعية اللي تيقول لك تحرير الاطفال قاصرين وكذا، تحياتي لك من الهدايا. شوف اخي يوسف، اما ما تكذب على البيس، راه كتخرج كتشوف الواقع قدام عينك. حنا les hommes بغينا واش ما كاينينش فاش جات لاكار؟ شنو كاين تما؟ شنو كاين؟ كاينين بزاف ديال المتشردين القاصرين، فهمتي؟ انت عاش هاد الجمعية اش كديروا نتوما؟ كتبعوا ساكوك تعجبني. انا باغي نكشر les hommes. راه المهم les hommes دابا يبانوا في واحد كاملين باش تفهم. وال track، شحال من track كاين؟ كاين 14. 14. كاين des feats؟ كاين سبعة les feats. سبعة. شي وحيد ولا جويجات؟ ودابا شوف، خلي داك الساعة علاش، حيت ما بغيتش تحرق. خليها هكا. المهم نقدر نقول لكم واحد، ولكن ماشي مغربي، فهمتي؟ حيت الروابط بغاو كديروا بعض اللعيبه، حيت هاد les hommes تا هما راه فاهمين شنو كاين. داكشي اللي بغيت نعرف، قول. كاين في سبعة مصيطه الجزائر. تحية للناس ديال الجزائر. كاملين مغاربة وكاملين les hommes في نفس ال style ديالنا، وكاينين مدوز نفس ال situation. المهم ما تخلينيش ما بغيتش نقول شكون دابا. صافي. انا عارف علاش دابا. تعرف، شوف دابا تعرف علاش في واحد ما تقولش اخويا. المهم صافي، المهم جرات منك اللي باغي. افسخك، عرفت ما كنتش دير في 10 ديالنا صاحبي. الدراري بوست فرو ستيتو ها شتو اكتئاب دابا، ها واحد تبو هدايا ما بقاش غدي لي دابا كركر. كركر. خويا سفيان، صراحة ما سخيناش بك وما سخيناش والله لا شوف. بالابتسامه. لا لا، والله لا شوف سي ملي كيجيو عندي عشراني، حيت راه كاينين عشراني، تشوف لي جالس مع وكيل، تشوف لي جالس مع وكيل، راه كاين شي عشراني اللي عشراني لا يحشم. زعما راه بحال الصنايع. لا يحشمنا. واش فهمتيني؟ À part الموسيقى، à part الفن، حيت انا راه باش نقول واحد بلاش. باغي معايا des interviews، ما باغيش، حيت ماشي انا ما باغي، انا حيت انا مريقلين واحد ال plan وساني contrat ونتقجر في لساني صافي داكشي سايب. المهم الدراري تسناو. لا، قبل ما نتسناو، بغيت شي كلمة اخيرة في حق الجمهور اللي يتفرج في هذه الحلقه. كلمة أخيرة الدراري، أول حاجة اللي غادي نقول لكم هي تهلاو في الوالدين وخدموا على راسكم وتنقاو بعدو من البلية، وهادشي راه ما صالحش. ملي تنقول ما صالحش، راه ماشي ديك الهضرة ديال ما صالحش، راه vraiment ما صالحش. توصلوا لواحد الوقيته راه اما غتسطاو اما غتقاتلوا، غطيح سبيطار في حومتنا مسكين، بقى فوق 20 عام، 30 عام. بس. ياك ياك فيك، وخدموا راسكم، تهلاو في الوالدين والتريني وتهلاو في عمي الطاكسيو. العز خويا سفيان. الدراري في خبارك ويوز. قول قول قول. واش تغمسني؟ ما كنغمسكش وما نقطعش، نخليها. الدراري راه عنده واحد الطاكسي فاس صغيرة، غادي يوقف عليه كيركبوا فابور قاص، يقول لهم من فاركون ولا ما ركبوش. الكود. لا، دير code promo، قولها له دابا تعطيهم حتى البلاصة. اللي تلاقاني وقال لي انا يوم جيت فاركون يمشي بيلي. الدراري فاس مخرج، والله ما كنضحكش، ما كنعرفوش اللي تلاقى شنو ماشي يعرفوك اخويا نتاعي. لا لا لا، ال message ديالو بغيت نقول لهم numéro الطاكسي. لا. لا، ما نقولها له، واش انا ندير عالي. عرفتي ديك الداري 25 ليا، اجا واحد اجا. اجي، يلا اجي باش تختم معنا الفيديو. ها هو اخوتي الهرابه شكون هذا؟ قول شكون هذا؟ عاودها. ودابا شوف، انا فوقاش 3 سنين ما شوف. 3 سنين، اه. واش فوقاش تولي ترابي معايا؟ ما نربيش. علاش ما؟ وتربي وتمشي للميريكان وتولي لاباس عليك ودير فيراري وطوموبيل كبار. ما عليك. شنو باغي دير؟ شنو؟ شوف الكاميرا وقول شنو باغي دير. والو. شنو باغي تبقى على راسك؟ لا. شنو باغي تولي؟ بغيت والو. تولي الله يرحم انت دابا عرفتي انت لا بغيت بوليسي نشد. والله عز عز. قال لي لا الدراري. بغيت نشدك. اخويا ما يدير الخير. الدراري سمحوا لنا. السلام عليكم، bye bye.